أنا في روضة الزنبق، هاي الروضة وياها روضة ثانية اسمها النهرين. يلا شو لابس احمر اليوم؟ عمانوئيل، اكرم عمانوئيل شو اسمه؟ يلا امشي، يلا جاي اسوي، روح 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 روح. روح روح طب روح روح. يلا امشي امشي بابا. تعال منه، ظلمة الدنيا يا ابو. يلا روح، يلا امشي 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 امشي. عليكم السلام. السلام. شلون ست؟ حياك الله، الله يحفظك. صباح الخير، شلونكم؟ انتم شنو بايتين هنا؟ انتم شنو ما تروحون لاهلكم؟ يلا روحي. هذولا زملاء دانا وزميلاتها. احتقعد، يلا اختاري مكان وقعدي. يوم الاربعاء عندهم احتفال كله طق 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 طق. يوم الاربعاء ايش عندكم؟ احتفال؟ عيد رأس السنة، عيد رأس السنة. هلو. يوم الاربعاء تلبسون احمر؟ قالوا لكم؟ يلا انا بعد اروح وانت تعالي وراي. شنو وراي؟ انا اجيك، انا اجيك. هاي الصور الحلوة بصف دانا. هاي اسماء الله الحسنى. هاي الله ربنا، محمد نبينا، الاسلام ديننا. هاي هنا عائلة الروضة. صباح النور أصحاب المهن.